بسم الله الرحمن الرحيم. طلابي وأحبائي طلاب الصف الثاني الثانوي، كل سنة وانتم طيبين. ببتدي إن شاء الله أسجل معاكم أول فيديو، وده نظرا للظروف اللي احنا كلنا لامسينها. إن شاء الله بنشتغل مع بعض. الفيديو الأولاني ده التروازيام انيتي، الوحدة التالتة، ليسون 3. الدرس الثالث annoncer ce qu'on va faire ou ne pas faire. يعني يا ترى ايه اللي احنا بنعلن عن ماذا سوف نفعله او لا نفعله، وده هنركز فيه على le futur proche، زمن المستقبل القريب. exprimer le souhait، ازاي ان احنا نعبر عن امنية. exprimer la possibilité، ازاي نعبر عن الامكانية. et demander la permission، ونطلب الإذن. تمام. وهنتكلم كمان parler des activités، نتكلم عن الأنشطة. و le verbe aller، طبعا منطقي ان انا اعرف conjugaison de verbe aller، تصريف verbe aller، لان هدرس زمن الفتير بروش. adresser les félicitations، ازاي ان انا اوجه الفيليسيتاسيون اللي هي التهنئة. وهنتكلم اخر حاجة في الدرس ده على la tenue de chaque occasion، اللي هو الزي الخاص بكل مناسبة. تعالوا نبدأ. كبداية زي ما تعودنا، ليمو، الكلمات اللي هتقابلنا من خلال الدرس. نقرا كده مع بعض، يا ريت تقروا ورايا ونطلع الكتاب ونشوف كده مع بعض ونتابع مع بعض. un anniversaire، un personnage، un mariage، un magazine، un projet، un chien، un motif، un ornement، un chat، un supermarché، un vendeur، un souhait، un argent، un magasin، un succès. خلي بالكوا succès نجاح مفرد مذكر، عشان هيقابلنا دلوقتي كلمة تانية بعنوان اسمها succès. succès دي نجاح مفرد مذكر، هيقابلنا réussite مفرد مؤنث. بعد كده adolescent، والاختصار بتاعها ادو. بعد كده الكلمات الفيمينة مؤنثة، une magasin، اسف، une maison، une chanson، une pizza، une porte، une permission، une surprise، une décoration، une scène، une vendeuse، une boulangerie، une patinoire، une valise. خدنا قبل كده ساك اللي هي شنطة، زي ساكا دو شنطة الظهر أو ساكا ما، ولكن دلوقتي في عندنا فاليز دي اللي هي الشنطة بتاعت السفر. une possibilité، une volonté، une occasion، une réussite. وزي ما قلنا réussite هتبقى مؤنث نجاح، أخدناها قبل كده سكسي مذكر. بعض الأفعال les verbes vouloir، pouvoir، annoncer، regarder، acheter، penser، porter، adorer، jouer، détester، prêter، travailler، essayer، manger، dormir، trouver، entrer. عندنا في بعض الادجكتيف والادفيرب زي important importante، bon bonne، joyeux joyeuse، heureux heureuse بمعنى سعيد، content contente، avertissant avertissante، autre bien sûr، avec plaisir، d'accord، une garde-robe، faire du shopping. Pardon. Faire du shopping، faire les boutiques،
faire de rouler. تعالوا نبدأ بعد كده. زي ما تعودنا في بداية كل درس، الأول بيبقى فيه عندنا دوكومو و دو دوكومو، وبعد كده بندخل في التدريبات. Je m'appelle Lucien, j'adore la mode, ma couleur préférée est la rose et le rose. Pardon. J'aime avoir des chaussures et de bonne qualité. chaussures de bonne qualité يعني عارفين طبعا bonne qualité يعني ذات جودة عالية. J'ai 10 paires de chaussures. دي عندي 10 زوج من الأحذية. J'ai 2 robes. عندي فستانين. يا ترى لونهم ايه الفستانين؟ verte. برافو. Une robe rose et une blanche et une robe blanche, robe rose et blanche que je porte pour les mariages. ودول بلبسهم بس فين؟ في المارياج، في حفلات الزواج. avec un collier دي boucle d'oreille. فاكرين يعني ايه boucle d'oreille؟ برافو. boucle d'oreille اللي هو الايه؟ الحلق. تمام. bien sûr بالتأكيد انا بلبس كل ده في المارياج. on était في الصيف. je porte souvent. كلمة souvent بمعنى غالبا، من الكلمات المهمة اللي لازم نكون عارفين معناه. suivant بلبس غالبا une casquette si ta maison est cool، لأنها بتبقى ممتعة وسهلة في اللبسين. أوكي. في عندنا كمان بتقول le week-end je travaille dans un restaurant. البنت دي في فرنسا مسموح لهم بالعمل أثناء الدراسة، فبتقول هنا je travaille dans un restaurant، بشتغل في مطعم. je porte un pantalon noir, une chemise noire, une آسف هنعيد الجملة دي تاني. je porte un pantalon marron et une chemise noire, une cravate grise et des chaussures noires. je n'aime pas cette tenue de travail. بتقول مش بحب الزي بتاع العمل ده. طب pourquoi؟ قالت باسكو، يعني باسكو أو باسكو سي ان بو ماسكولين، لأنه إلى حد ما ماسكولين. بيميل إلى لبس الأولاد. طبعا عشان ما نضيعش وقت، خلاص احنا قرينا الديكومو إلى حد ما فهمناها. هنحل ونتابع مع بعض على الجروب إن شاء الله. نشوف كده الديكومو التانية. دي عبارة عن ميل. الإيميل ده domaha@gmail.com à sophia@gmail.com. اوكي. objet الموضوع faire les magasins. قلنا faire les magasins بمعنى التسوق، بس هنا تسوق هشتري فيتمون. salut ce soir je vais faire le boutique parce que il y a 10 soldes. كلمة solde دي كلمة ممكن تكون جديدة علينا. solde اللي هو ايه؟ تخفيضات. تخفيضات. تمام. pour moi بالنسبة لي، هي بتقول هنا اللي هي مها بتقول pour moi je vais acheter des leggings, un pull en coton, un pantalon en jean et un foulard en soie. pour maman بالنسبة لمامتها بقى بتقول j'achète une robe bleue et j'achète aussi une jupe rose ولا rouge. rouge. une jupe rouge pour ma soeur Amel. comme accessoire كاكسسوارات بقى ايه؟ je vais acheter un collier en or. فاكرين يعني ايه en or؟ ذهب. برافو. pour ma mère un bracelet pour mon petit frère Ahmed et une bague. فاكرين يعني باج؟ باج en argent. ممتازين. خاتم من الفضة pour mon père.
وبرضو كالآتي الأسئلة الخاصة بالديكومو هسيبها لكم دفوار. تعالوا بقى دلوقتي ناخد حاجة، آخر حاجة نشتغلها، اللي هو لو فيتور بروش، اللي هو المستقبل زمن المستقبل. تعالوا نتذكر كده مع بعض زمن المستقبل. زمن المستقبل اللي هو الفتير بروش. لو نتذكر زمن الفتير بروش بيتكون من تصريف فيرب ألي، القاعدة الرئيسية، بليس انفينيتيف، وانفينيتيف اللي هو الفعل فين؟ في المصدر. فانا عندي مشكلتين دلوقتي انا عايزين نعالجهم. اول حاجه كونجيجيزون دو فيرب الي، اللي هو تصريف فيرب الي، وهنا هيبقى بمعنى سوف مش بمعنى يذهب. زائد المشكله التانية عندي الانفينيتيف. طيب تعالوا مع بعض كده نشوف اول جزئيه اللي هو تصريف فيرب الي. لو نتذكر je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. تمام. انا جبت تصريف فيرب لي. تاني حاجة بعد كده المفروض اجيب الفعل فين؟ في المصدر. طب نتذكر كده مع بعض. بالنسبة للمصدر، المصدر عندنا في اللغة الفرنسية بنعرفه ازاي؟ كما فاكرين؟ حد يفكرنا كده؟ برافو. الانفينيتيف اللي هو الفعل في المصدر بنعرفه من خلال 4 terminaisons، 4 نهايات. يا اما نهايته او ار زي فيرب جوي، aller، détester. تمام. كمان في فيرب ينتهي ب الار او زي فعل être، lire، faire، او ir زي finir، choisir، او voir طبعا زي فيرب ايه؟ avoir، devoir، وهكذا. يبقى انا عندي في الاختيارات لما يجي لي في الامتحان فعل كونجيجي فيرب مصرف، يبقى لازم اخد وراه الفعل فين؟ في المصدر. وانا عندي الفتير سامبل، فتير برش بتكون هنا من فيرب الي زائد المصدر، يبقى لابد معاه اختار المصدر. ناخد بس اكزامبل، مثال. لو انا قلت دلوقتي ايه؟ je vais، سوف ايه بقى؟ ممكن استخدم عدة افعال في صيغة المصدر. لو قلت je vais طبعا اهم حاجة بنحتاجها الاكل طبعا، يبقى je vais manger، سوف اكل. بعد الاكل طبعا يبقى لازم في لعب، يبقى je vais jouer. بعد jouer يبقى لازم في regarder لا تلفزيون، تتفرج على ايه؟ التلفزيون. طب لو لاحظنا هنلاقي هنا كل الافعال في صيغة ايه؟ المستقبل. وهنا الافعال دي كلها برضه، الافعال كلها ايه؟ مجموعة اولى. طيب ممكن ناخد مثال تاني. هقول je vais voir le match، هتفرج على المباراة. je vais finir mon travail، هخلص الشغل بتاعي. je vais lire ce roman، سوف اقرأ هذه الايه؟ الجملة. ما ننساش طبعا الرواية. ما ننساش طبعا ان علشان ننفي الفعل في زمن الفتير بروش هنعمل ايه؟ وده بيركز لي عليه في الدرس ده. عشان ننفي الفعل في زمن الفتير بروش هبتدي ان انا هاخد مثلا تصريف فعل، هقول جو في سوف، وليكن لير ان رومان، سوف اقرأ ايه؟ رواية. طبعا عارفين كلنا عشان ننفي اي فعل هبتدي ان انا احط الفيرب بين النو والبا. انا عندي هنا نو قبل الفيرب وبعدي با. بس ايه اللي احنا لاحظناه؟ لما جينا ننفي نفينا الاوكسيليور اللي هو الفعل الايه؟ المساعد، وسيبنا الفعل في المصدر اللي هو بعيد خالص عن الايه؟ عن النفي. يبقى اذا عشان ننفي فعل في زمن المستقبل بنفي الفعل المساعد اللي هو فيرب ايه؟ عليه. اوكي.
نرجع تاني للجزء اللي كنا شغالين فيه، اللي هو آه، م، تصريف الفعل في صيغة المستقبل، نفس اللي احنا شرحناه، بس نشوفه كده هنا في شغالينه ازاي في المذكرة. هنا أول حاجة بالنسبة لفتير براش فيرب أليه زي ما اتفقنا، زائد الفعل في المصدر. أول الملحوظات إن فيرب أليه هنا أستخدمه بمعنى سوف. تاني ملحوظة مثال هقول جو في متر ما فيست. تاني حاجة لما نيجي ننفي زي ما اتفقنا هننفي الفعل المساعد أحطه بين النو والبا، زي أقول هنا جون في با متر ما فيست. الجزء الثالث طبعا دي نقطة مهمة، وهو خاصة بالفعل ذو ضميرين. فبيقول لي هنا ان السو ديت عايدة على الفاعل فملهاش دخل بالانفينيتيف. فلما اجي اقول جو في مو ليفي، ما قلتش هنا جو في سو ليفي، ما حطيتش الفعل في المصدر هنا سو ليفي، اللي اتحط في المصدر بس ليفي، ولكن السو ديت عايدة على الجو فلا بد ان هي تتغير، وده هنعرفها بالتفصيل في الوحدة الرابعة ان شاء الله. كذلك لو عندي هنا فعل آه، فعل هستخدم في نفس في الجملة في زمن المستقبل هستخدم ضمير شخصي، فالبرونوم بيرسونال بيوضع قبل الفعل في المصدر. يعني بقول لا غوب il va la mettre، طبعا اخدنا في الدرس اللي فات الضمائر الشخصية، فانا عندي هنا شلت لا غوب واخدت مكانه لا، هنا لا بحطها قبل المصدر. تمام. يمكن استخدام فعل اللي كمساعد وفعل في المصدر نفسه يعني ممكن استخدم فيرب aller هنا دو فوا مرتين. فلما اقول هنا جو في aller au cinéma سوف اذهب الى السينما، لما قلت جو في هنا فيرب aller بمعنى يذهب سوف، والمصدر قلت aller اللي هو ايه قلنا اللي هو بمعنى يذهب. يبقى لما اقول هنا ils vont يبقى فون ديت بمعنى سوف، وقال لي هنا سوف يذهبون إلى السينما. تمام. ما ننساش إن في عشان أستخدم زمن المستقبل لابد إن يكون في كلمات دالة على المستقبل زي demain, bientôt, plus tard, ce soir, après-demain, demain. أوكي. après زي الزمن ما أقول après 2 jours مثلا، ودي اللي بنستخدمها أكتر في الفرنسي، بنقول dans 2 jours في خلال بضعة أيام أو في خلال يومين أو هكذا، بالإضافة إلى أي كلمة وبعديها كلمة بروشان أو بروشين. لما أقول جودي بروشان، لا سومين بروشين، لو موا بروشان، وهكذا. باردوني موا، معذرة لأني واخد دور برد يعني، بس اطمنوا على نفسكم يعني. دي اكزرسيس تدريبات. أول تدريب ممكن أحللكوا جملة بس منه عشان نعرف هنحله ازاي. هنا بيقول لي مي سي فراز اوف تير بروش، هحط الجمل دي في زمن المستقبل. طب احط الجمل في المستقبل ازاي؟ مطلوب مني اول حاجة احدد الفيرب. اه تمام. هنا مي، طب مي ده فيرب ايه؟ برافو، فيرب ماتر. طب يبقى انا مطلوب مني ان انا هجيب الاول تصريف لفيرب الي، هقول هنا جو في، خلاص، وبعد كده هروح جايب المصدر. طب انا عندي هنا مي اهي، طب يبقى المصدر من مي هيبقى ايه؟ متر. بس يبقى انا كده حليت الجملة الاولانية. اقول جو في متر. ناخد مثلا مثال تاني، مثال سهل خالص اغيف رقم 10 مثلا، هقول ماريون اغيف. طب اغيف ده فعل مصرف، طب عشان اقول بقى سوف يبقى اقول جو في. طب هنا مين اللي بيتكلم؟ ماريون، يبقى ماريون دي بتساوي الضمير il، فاقول هنا il فا، وبعد كده اغيف ده فعل مصرف يبقى نجيب منه المصدر يبقى اغيفي، يبقى هيبقى نهايته معلش عشان الخط بس كده، يبقى هاجي اشتغل من هنا اهوت اروح مزود ار بس، يبقى معنى كده اغيفي يبقى الفعل فين في صيغة المصدر. خلاص عرفنا التمرين ده يتحل ازاي. طيب التمرين التاني
التمرين التاني لو بصيتوا كده هتلاقي اسهل شوية. طب ليه اسهل شوية؟ انا عندي من شروط المستقبل ان انا بستخدم فيرب الي زائد المصدر. هنا انا جايب لكم بين قوسين المصدر، يبقى كل اللي هتعب فيه بس اجيب تصريف فيرب الي حسب الفاعل. الفاعل عندي هنا ال، يبقى اقول ال فا، وعندي زائد المصدر. المصدر اصلا موجود اهوت اساسا. اقول الفا اسي. هاجي اخد مثلا مثال رقم 9 مثلا، سورتير يعني يخرج، فهصرف فيرب عليه مع جو، هيبقى جو في سورتير. سامبلمون يعني بكل سهولة اقدر احل التمرين. طبعا اخر حاجة وده انتم محترفين فيه جدا، سهل قوي، ده اللي هو شوازي، هختار. تمام. طب هختار بناء على ايه؟ ما ننساش ان انا عندي المستقبل له كلمات دالة، يبقى لازم ايه؟ اختار الكلمات الدالة، اشوفها اتأكد منها واختار زمن المستقبل. يعني عندي اول جملة بيقول ايه؟ il va si je suis sur la fête. va انا عندي فيرب اهو مصرف va. طب يبقى منطقيا لازم اخد وراه الفعل فين؟ في المصدر اللي هو ماتر. تمام. اخد مثال تاني رقم 10 مثلا، attendez moi انتظرني، جو في اهي شايفينها، يبقى هنا ده تصريف فيرب قال لي، يبقى وراه الفعل في المصدر. يبقى انا عندي هنا ايه؟ الفعل في المصدر، يبقى في، اقول في اي دي بس. بكل سهولة اقدر احل الثلاث تمارين. نكتفي بهذا القدر عشان ما يبقاش الشكل كتير علينا، او وان شاء الله نتواصل مع فيديو تاني، ورجاء ان نلتزم نشوف بس الفيديو ونفتح المذكرة ونشتغل معاه. ميرسي، شكرا، ريفار.